تتقوه. تتقون من؟ الله سبحانه وتعالى. عنت الوجوه لنور وجهه، وعجزت العقول عن إدراك صنعه، ودلت الفطرة والأدلة على امتناع مثله وشبهه. موصوفا ربنا بصفات الكمال، منعوتا بنعوت الجلال، منزها عن الشبيه والنقائص والمثال، لا تدركه الأفهام سبحانه، ولا تبلغه الأوهام، ولا يشبه الأنام. حي لا يموت وقيوم لا ينام، ولا ينبغي له أن ينام. لو كشف الحجب عن وجهه لأحرقت سبحات وجهه ما امتد إليه بصره جل في علاه. اللهم تتابع بره واتصل خيرك وكمل عطاؤك وتمت نوافلك وعمت فواضلك وعز سلطانك وبر قسمك وجل ثناؤك وعظم جاهك وتقدست أسماؤك، فلا إله غيرك. في السماء ملكك وفي الأرض سلطانك، وفي البحر عظمتك، وفي الجبال قوتك، وفي الكون سطوتك، وفي الخلق قدرتك، وفي الشرائع حكمتك، وفي الجنة رحمتك، وفي النار سخطك، وفي كل شيء آية دالة لك. فيا عجبا، كيف يعصى الإله؟ أم كيف يجحده جاحد؟ وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وقفنا ببابك يا ذا الملك، وزرنا رحابك والملك لك، وجئناك نطوي قفار السهاد، فما خاب يا رب من أملك. إن سلاطين الأرض أغلقوا الأبواب، ووضعوا الحجاج الحراس، وردوا حاجات الطلاب. وبابك ربي مفتوح، ونوالك ربي ممنوح. فيا كريما الكرماء بخلاء عند جودك، ويا قويا الأقوياء مهازيل في قيودك، ويا قاهرا النواصي في قبضات جنودك. يا من أجبت دعاء نوح فانتصر، وحملته في فلكك المشحول، يا من أحال النار حول خليله روح وريحان بقولك كوني، يا من أمرت الحوت يلفظ يونس وسترته بشجيرة اليقطين. يا ربي إنا مثله في كربة، فارحم عبادا كلهم ذنوني.